احنا ناخذ الخطوات نية آقا إمام الزمان إن شاء الله، عجل فرجه، سلامة الأمة، اتحاد الأمة إن شاء الله. وندعي لكم. وايد زحمة، زحمة وايد تسوون زحمة. زحمة؟ لا يا حبيبي، مو زحمة. شوف، احنا بالنسبة لنا انتم مسوين فضل علينا. قل لي ليش؟ ليش؟ لولا انتم لما صارت هاي الخدمة، لولا الزائر لما استطاع الخادم ان يقدم خدمته. نبوس ايديكم، رحم الله عليكم، ان شاء الله اجركم ويا الله. ان شاء الله اجور مجتمعه، ومثل ما تفضلت بانه ننادي اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج.